عفوا خيي، المارينا بعد لقدام؟ المارينا ايه لقدام. بهذا الاتجاه. ايه بهذا الاتجاه. تمام، سلموا حبيبي. بعد لقدام. هلا سألتني مشوار؟ بلا ايه، ما انا بعدني رايح هيك. بعدني بعقلي يا اخي. انا مبلا مزبوط سألتك من شوي، بس بعدني ماشي بهذا الاتجاه. ايه كنا نمشي هذا الاتجاه. بس مهم ضل اتجاه، بس انا راكد على بعكس ما كنتوا ماشيين، بس سبقتوني جايين من هونيك. اكيد انت رجعت وهيك، مستحيل كيف بدي اسبقك هيك؟ بمزح معك. بتمزح معي؟ انت عم تمزح معي؟ ليش بدي امزح معك؟ خلص، مهم ضل رايح على الاخر. شو عم بيصير؟ انت عم تلحقنا او شيء؟ ها؟ عم تلحقنا انت او شيء؟ يمكن عم بلحق، يمكن هلا جنات، ما بعرف. يمكن جنات. ضل رايح هيك هلا بدي اوصل خيي. ماشي، بس بركي عم تعمل فيه ضرب او شيء انت انت عم تعمل فيه ضرب. لا يا زلمة، انا يمكن لانه الكره الارضية مدورة عم بيصير شيء هيك من النوع. يمكن عم بلحق، يمكن هلا جنات، ما بعرف. يمكن.